وحق كل حرف بالقرآن، وحق اللي خلق السماوات والأرض ب7 أيام. أطببتيني على محل ماركة نوم. هسه افسخ، مو خطوبة، افسخها حتى انت اذبحك او الله اطلع عثرك ان شاء الله. يابا كل عقلك انت خبله؟ بس خلنا نفهمك. يابا شو تفهميني؟ الجنطه ب 80 ورقه، الله يعذرك، شو تفهميني؟ بس خلنا نفهمك. يابا شو تفهميني معثوره؟ شو تفهميني؟ يابا شو اشتري لك؟ انا كذاب؟ انا اشتري لك شنو؟ طب على بلنسياغا. من هو؟ من هو هذا يولي؟ انا بلنسياغا شنو؟ يابا شنو بس قيادو؟ زين انا كارتر امشي على زهرة حسن. والله ما يصير عليك، اقسم بالله رحمه والقران، يعني هذا مو حب، مذله. انت شنو راح شنو جنطه تشترينها ب 80 ورقه؟ انت خبله؟ بس خلنا نفهمك، انت ليش مصدوم من الموضوع؟ انت قلت لي اريد اشتري لك هديه ثمينه، جبتك تشتري لي هديه ثمينه. يا ولا هديه ثمينه جنطه. تعال شنو؟ قبل غير محبس، قلاده، تراكي. مو راح تجيب لي انت مال نيشان؟ ها؟ ما راح تجيب لي مال نيشان؟ هذيك ما نيشان، هسه اروح اعاملك من هنا ونشتري. هذيك. شنو نشتري؟ والله ما يقلع عليك، ما طولها تلبسينها شغله تلبسينها ما تقلع عليك. شوف لي محل مال مجوهرات. هسه. بس شوف ايش تريد تلبسني، تقول اشتري هذن حلوات. بس شوف. زين okay، هسه انت من تشترين مكياج هيك غالي، انت اصلا ما تحطين مكياج. والله المن مشتريته للكنتور للغرفه. بس دقيقه بعد. فلوس. بس بعد هسه طبعا. ما ضل. قضن. انا اقرضك وبعدين رجلي. قرضيني اظفراني اصبع. يعني انطيك قرض. ولا تقعد راعي مصرف الرافدين. يما اندار علي اني الماركات. كلها اديداس LV وامورك طيبه حجي. شنو قلبي؟ ها؟ شنو قلبي؟ LV. شنو هذه الماركه مال قلبي؟ هاي لابسها مالتي. قلبي راح تدليني بالطاقيه، راح تدليني. يما اندار علي لابس ترتر.